اشتريت الشحنتين دول من علي اكسبريس باقل من $5 بالشحن، ودفعت لهم جمارك 50 جنيه. خدوا حوالي 20 يوم لحد ما وصلوني وما عملت لهمش عرض اتصالات. في الحقيقه انا اشتريت المنتجين دول عشان اقدر افتح السويتشات الميكانيكال وانضفها بقى، او اشحمها او اعدل فيها او اعمل اللي انا عايزه. فدي مثلا عباره عن فتحه سويتشات، بتحط فيها السويتش كده تلاقيه اتفتح بمنتهى السهوله. ودي عبارة عن تول بتقدر تمسك بيها القطع الصغيرة أو الدقيقة، وكده هتقدر تنظف السويتشات بتاعتك أو تشحمها وتقدر تقفلها زي ما كانت بمنتهى السهولة. بصراحة المنتجين دول مهمين جدا لأي شخص بيستخدم ميكانيكال كيبورد. كمان لاحظت إن جودة المواد المستخدمة في التصنيع قوية جدا، لأن المنتجين مصنوعين من الألومنيوم. لو حبيت تجربهم هسيب لك الروابط في أول تعليق. لايك وفولو عشان تبقى معانا في كل الفيديوهات اللي جاية.